جميع المقابلات اللي كلعبوا مهمه، سيرتو مقابلات ديال المجموعات، لان كل مقابله كتلعب على حده، كل مقابلات عندها الجزئيات ديالها. كنظن بانه السؤال ديال الربح، فكنظن بانه حنا بالنسبه لنا نقطه غتخلينا باننا نفوزوا، لانه كاع نقدروا كاع نفوزوا، ولكن الا فازت غانا غيدوزوا بريمي. سي دي ماتش نيغوسيي. بالنسبه لي كيف قلت، المقابلات ديال المجموعه كتلعب بواحد الطريقه اللي هي الحمد لله الفريق ديالي المونطون بروغريسيون، وهذا هو هذا هو العامل اللي كنا كنقلبوا عليه. لان جو بريفير جو كومونس بروغريسيفمون دون لا كومبيتيسيون على نبدا بواحد لانتونسيتي، ونبدا بواحد النجاعه، ونبدا بهذه، ولكن فان دو كونت تغيب عليا النجاعه في المقابلات الاخرى. الحمد لله اون سو بريبار حنايا، حتى شي مقابله ما عندنا سهله، مقابلات كلها ديال لا كوب دافريك، لانه ولا بغيتي تكون شامبيون ولا بغيتي تكون تلعب ادوار طلائعيه، فكنظن بانه خاصك تجيري ماتش باغ ماتش، وكاع المقابلات خاصها تكون مهمه، لان ميم كو الى حجزتي 6 نقاط، فكنظن بانه ميم كنا غاني لو غانا غيبقى عندنا ماتش كونتر لا تنزاني، وكاو ديفيت اذا خسرنا مع لا تنزاني وربحت لو غانا، سي توجور لا ميم شوز، غنقدروا نكونوا حنا الدوزيامين. فلهذا فكنظن بانه كيف ما صرت في الندوات السابقه، مقابله اللي غتلعب مع لا تنزاني بحال غانا، بحال غومبيا، وديك الساعه ان شاء الله باذن الله من غنتكاليفوا ان شاء الله الدوزيام تور ولا لو كارت فينال، غتكون عندنا رؤيه اخرى، غيكون عندنا استراتيجيه اخرى، غيكون عندنا بلان دو جو اخر، لانه لي ماتش اللي كيتلعبوا ديال لي كارت فينال دومي فينال سي دي ماتش ترونشون، ولكن لقاء المجموعات فكنظن بانه دي ماتش اللي كيتلعبوا على جزئيات، سي دي ماتش اللي كتلعبهم و il faut les négocier match par match. تماما، لانه كيف ما نقولوا فانه اون جو اون كومبيتيسيون دي U20، il n'y a pas une assez de maturité، لانه كيف ما كنعرفوا بارفوا ليموسيون كتغلب على اللاعبين، لانه ما كتلعبش مع دي جوار اللي كيكونوا ماتور لا مونطالمون. اون بريباري لي جوار، اون ايسي ديال نصلحوا لي لاكيو اللي كانوا عندنا، نحاولوا، لانه غابت علينا النجاعه بالنسبه لي دو ماتش باش تيح لك واحد 10 اوكاز ولا 11 ولا 12 اوكاز اللي كيكونوا كونكريت باش تماركي وما كتسجلهمش. فكنظن بانه هذا هو العامل الاول اللي خاصنا نصلحوه، هو تكون عندنا النجاعه ديفون البوطو، نقدروا نسجلوا. كيف ما قلت لك المقابله ديال تنزانيا غتكون صعيبه، لانه تنزانيا غتلعب لو تو بور لو تو، حنا il faut assurer لا كاليفيكاسيون. كيف ما قلت لك الهدف ديالنا هو نتكاليفاو الدوزيام تور، اون سي جامي الديرولمون ديال الماتش كيفاش غيكون، ولكن عندنا واحد الرؤيه مستقبليه على المقابله، عندنا واحد الرؤيه مستقبليه على الخصم، اون اناليزي لادفيرسير كوم يل لو فو. لادفيرسير سي با ان ادفيرسير اللي هو سهل، سي ان ادفيرسير رودوتابل، لانه بيتيتر بريمي ماتش من اخطاء فرديه يقدر لا تنزاني بانه يخسر، ولكن بور لو دوزيام ماتش يزون ريكيبيري، لان شفنا دوزيام ميطون كانت بالنسبه لا تنزاني وقدر يخلق عديد من الفرص، حتى بالنسبه للبروبليماتيك اللي كانت عندهم او نيفو دو لا ديفونس، فكنظن بانه يقدروا يصلحوها. فلهذا حتى هما اون ايكيب اللي هي قويه، ايكيب اللي غتلعب لو تو بور لا كاليفيكاسيون ديالها، ولا سيما عندنا نقطه، وحنا عندنا 4 بوان تو لي كويسون بيرمي، ومازال اللعب في هذه المجموعه. كيف ما كيعرف الجميع المجموعه اللي توازنا بها حنا في مجموعه قويه، وهذا كيدل على بان من خلال النقاط اللي ديال الفروق كتبين بانه، لانه كاينين مجموعات اللي تحسمت فيهم لا كاليفيكاسيون قبل، نظرا بارفوا لي كيلكو زيكيب اللي ارتكبوا اخطاء ما نقصوش من القيمه ديالهم، ولكن ملي كتكون بحال هذه الكومبيتيسيون وتونيغليز لو تيتاي وكتخسر المقابله الثانيه، فكنظن بانه كتكون عندك الريلاسمون. المجموعه اللي حنا فيها لي زيكيب كلهم يكخوا توجور على لور كاليفيكاسيون، منهم حنا. فلهذا المقابلات كلها صعيبه، كيف مقابله ديال لا غومبي، كيف مقابله ديال لو غانا، غندخلوا بلا ميم ديتيرميناسيون، غنكونوا ان شاء الله باذن الله بلو ميم ليطا ديسبري. كنتمنى ان شاء الله باذن الله ما تغيبش علينا النجاعه، لان حنا كيف ما كيعرف الجميع لا المقابله ولا المقابله الثانيه كنقوموا بمحاولات وكنوصلوا للبوطو، ولكن فان دو كونت ناريف با ماركي. نتمنى ان شاء الله باذن الله يحالفنا الحظ، لانه بحال حتى هاد لي كومبيتيسيون كيكون لو مونطال، كيكون لو تكنيك، كيكون لو تاكتيك، كيكون لو فيزيك، ولكن فان دو كونت كاين واحد العامل اللي هو مهم، اللي هو لا شانس، الحظ ملي ما كيكونش معاك. فكنظن بانه نتمنى ان شاء الله الحظ يكون غدا معنا ضد الفريق التنزاني باش ناسيريو لا كاليفيكاسيون ديالنا. وكيف ما قلت لك بوغ غاني كومبيتيسيون بحال هكا، فكنظن بان كيفو افرونتي لي غرون، il faut pas se cacher، لان اليوم ولا غدا كاينين. انا ما كنبغيش ندخل في هذوك الحسابات، لا ربحت هذه وخسرت مع هذه نتلاقى مع هذه. انا جو بريبار مون ايكيب سونون لادفيرسير، لعبت مع الكاميرون، لعبت مع غانا، لعبت مع نيجيريا، لعبت مع ميم بغيت في القاره الافريقيه، فكنوجد الفريق ديالي على حساب الفريق الاخر. كنتمنى ان شاء الله باذن الله الحظ يحالفنا ونكونوا في النهار ديالنا،
باش نقدروا ان شاء الله باذن الله نسعدوا المغاربه، لان كنشوفوا في نواديبو الجاليه المغربيه اش دارت علينا، رغم ان كنكونوا في لي زوطيل ميلوي ولكن كيجيو الناس وكيساندونا. فهاد الناس ما خاصناش نبخلوا عليهم، على الاقل يفرحوا، لانه الانتماء ديالنا للمملكه المغربيه كيف قلت لك شريفه علويه. كنتمناو ان شاء الله باذن الله نفرحوا هذا الجمهور ان شاء الله باذن الله، ويكون ان شاء الله فرحان بهاد لا جينيراسيون. ولما لا نحقوا اللقب، لانه سي دي ماتش جيري ماتش بار ماتش. بوتيتر كتبدا خايب ولكن تسالي مزيان، بوتيتر كتبدا مزيان تسالي خايب. حنا هذا هو العائق اللي ما بغيناش يكون عندنا، هو نبداو مزيانين ونساليو خايبين. il faut une concentration totale pour assurer ان شاء الله la qualification pour le quart de finale. من كيكونوا لي سيركونستونس كلهم فافورابل، لانه بالمناسبه جو تي ريميرسي لا فيدراسيون رويال ماروكان دو فوتبول او نون دو سون بريزيدون فوزي قجع pour sa génération, pour sa générosité, pour son implication. لانه الحمد لله حنا في المغرب كنتوفروا على من احسن المراكز، لانفراستركتور الحمد لله في المستوى الكبير. عندنا اون جينيراسيون كون ريكولتي اللي هي فورمي، لانه اليوم ولا غدا من غبنا هذه سيزون اون ايتي اون تران دو بريباري دي جينيراسيون اللي يكونوا قادرين بانهم يلعبوا في الفوتبول الافريكان. سيرتو الفوتبول الافريكان كنعرفوا بانه اليوم الفوتبول الافريكان ديال الامس هو ان فوتبول اللي كيتعتمد على الخشونه، بليتو با الخشونه، ولكن كيتعتمد على لي دويال. الحمد لله حنا الا جينا نديروا دي ستات فور لي ماتش ديالنا، فلا بليبار ديال لي دويال حنا اللي كنربحوهم، فهذا ما كيشكلش لينا عائق. سي بور سا اون فورمي اون تري بون ايكيب. بالنسبه ليا الضغط ما غيكونش لينا، لان لو كونتكست ديال لو شان بما اننا كنتفرفوا على لا ميور شامبيونا اللي كاينه في لافريك، كنتوفر على لي ميور جوور، فلو كونتكست سي ديفيرون، لانه ملي كتلعب مع دي جوور اللي كي سون با ماتور ماشي هو كتلعب مع دي جوور اللي كيكون عندهم سيرتان ماتوريتي. بالنسبه ليا لي جوور ديالي فكنظن بان حنا كنهيئوهم ماتش باغ ماتش. ديجا كيف قلت لك لا فورماسيون عاوناتنا ديجا لو جروب، لانه لا بليبار ديال هاد لو ناتيف كان عندهم ان ديرولمون في لي زيكيب ناسيونال ديال لي 15 لي 16 لي 17 لي 18، واليوم هما في لي U20. فكنظن بانه هذا كيعطينا واحد فورت شونس باننا نكونوا بارمي لي زيكيب اللي غتكون ان شاء الله باذن الله في لو كاري داس. لهذا حنا كنجيريو لو ماتش ديالنا ماتش بار ماتش، وكنتمنى ان شاء الله، لان الضغوطات كتكون علينا. وبالنسبه ليا حنا ما عندنا حتى شي ضغوطات، لانه وجدنا كوم لو فو، اللاعبين عارفين واعيين بالمسؤوليه اللي عليهم. حتى بالنسبه لي ماتش اللي جينا نشوفوا كيف ما قلت لك في المقابلات اللي لعبنا، فلعبنا مع اللاعبين اللي هما عندهم قامات كبار، لعبنا على لاعبين بيتيت اللي ما ندخل في هذا الشيء، ولكن نقدر نقول لك بانه كاين واحد لو دوب ديال اللاعبين اللي كيكونوا كبار، ولكن الحمد لله اللاعبين ديالنا رغم السن ديالنا، لان الا جينا نشوفوا لا مويان داج اللي عندنا في ليكيب ناسيونال اون كو دو جوور كو 4 ولا 5 جوور اللي هما 2001 اللي هو لو ناتيف اللي خاصو يلعب، ولكن لا بليبار دي جوور سون كونستيتيي 2002 2003. اذا عندنا مويان داج صغير ولكن افيكاس، ان مويان داج اللي ما كيخافش، ان مويان داج اللي عندنا عارفه شنو عليه. فلهذا ما تكونش ضغوطات، بالعكس فالضغوطات تقدر تكون على الفروق اللي هي لي زيكيب ادفيرس علينا حنا. ملي كيكون عندك ان جروب هوموجين، كيكون عندك ان جروب اللي هو عنده نديرو عنده درايه بالمنافسات، فما كتكونش ضغوطات. الا بغيتي تفوز اي ايديسيون ولا اي مسابقه من هذا الحجم، فخاصك لا بليبار ديال هاد لي بوين ولا هاد لي بارامتر ولا هاد لي كريتير دو رياليزاسيون خاصك تكون انت ميتريزيهم. الحمد لله اليوم كيف ما قلت لك عندنا فريق شاب، عندنا فريق اللي هو عارف شنو باغي، فالضغوطات ما عمرها تكون علينا. وكنتمنى حظ سعيد حتى المنتخب ديال اي 17 اللي غيلعب، لانه ايزون بريباري كوم لو فو. وان شاء الله باذن الله الكره المغربيه غادا في واحد القفزه اللي هي كبيره، وحنا ان شاء الله باذن الله ناسيريو هذاك لا بروغريسيون اللي كاينه في لو فوتبول ماروكان. اليوم الشان اون اي فانكور دو فوا، صافي سيزون كون ني با كاليفي، اون ني كاليفي، وبرهنا في لي دو ماتش الاولين باننا نستاهلوا نكونوا هنا. دزنا في ان كونتكست اللي هو ديال نور افريك اللي كان صعيب، لانه كاينين لي كونترانت ديال الكوفيد، كانوا دي بليسيور، كانوا دي كونترانت اللي هما انورم، ولكن رغم هذا الشيء فاحنا تكلاسينا حنا الاولين. اليوم جينا وبرهنا، وباقي بانه مقابلات عندنا باش نبرهنوا وباش نكونوا ان شاء الله باذن الله. لانه كيف ما قلت لك الا بغيتي تفوز بهذه المقابلات وبغيتي تفوز بحال هاد لي زيديسيون، يفو با نيغليجي لو ديتاي، وهذا لو ديتاي هو اللي كنميتريزيو. كنتمنى ان شاء الله باذن الله كيف ما قلت لك يحالفنا الحظ، لانه الحظ غاب علينا في المقابلات الاولى. كنظن بانه غنتمنى ان شاء الله المقابله الثالثه يكون عندنا النجاعه وتكون عندنا ليفيكاسيتي. الحمد لله حنا مستعدين لاي مباراه، والحمد لله الدراري كل واحد وعارف شنو خصو يدير، كل واحد عارف المسؤوليه اللي عليه. والحمد لله حنا راه جروب سودي كلشي كيبغي بعضياتهم، كاين زعما واحد ما كيبغيش الاخر، ولا كلشي الحمد لله مزيان. كنتمناو ان شاء الله من المباراه الجايه ان شاء الله
نفوز عليهم ان شاء الله، وكنتمنى من الجمهور المغربي يبقى متبعنا حتى اخر لحظه، وان شاء الله ناخذوا الكاليفيكاسيون ان شاء الله ونمشيو للفينال ان شاء الله.